اصحوا. صحينا يا عم وجبنا النهارده اكبر تشكيله ازايز موجوده. مجدي النهارده مروق عليكم في تشكيله الازايز للمدارس والجامعات. حاجه حلوه قوي ومستورد كله، ونحط تحت المستورد دي 100 خط، لان كل الشغل النهارده اللي هيطلع في الفيديو النهارده كل الشغل مستورد. عندنا النهارده تشكيله كبيره من ازايز اللي هي الشاليمو اللي الناس بتطلبها. اه حاجه محترمه قوي. بص تعالوا نمسك واحده واحده كده ونتفرج. بص دي بقى، بص الشكل ده المربع، حلوه قوي. دي جميله جدا وسعرها كمان حلو قوي والوانها كمان حلوه جدا، ونازله بسعر 100 جنيه بس القطعه. عندنا بقى تشكيله كبيره من ال 125. ده لوك كده، دي كده مقفوله، ايوه كده تنزل تحت وتفتح كده. لوك هتشرب منها كده على طول من غير شاليمو، على طول. دي ازازه من غير شاليمو 125. بصوا الشكل عامل الشكل السوماني، والوانها حلوه قوي. وريني الوانها كده. ده لون، اه وده لون، الوانها حلوه جدا. كل ده 125 جنيه. عندنا شكل تاني بقى، ده اللي جامد قوي بقى. حاجه محترمه قوي قوي، شكله شيك جدا وعاجبني انا شخصيا بصراحه. وريني كده، افتح بقى كده يا معلم. ايوه ده شاليمو بقى، في منه شاليمو جوه. حلوه قوي دي، والمعيار بتاعها كمان موجود اهو. قد ايه بقى؟ 800 مللي، 1 لتر. 1 لتر، كل اللي جاي ده 1 لتر. دي الوانها، دي نفس الوان الشكل ده. والموف ده برده شيك قوي، حلو جدا. هتعملوا سكرينات لو عايزين دليفري. اشكال حلوه قوي قوي قوي. الرقم قدامكم فوق على الشاشه، اي حد عايز يطلب اي حاجه يطلب من على الرقم، او تشرفونا وتنورونا في معارضنا في شارع السكه الحديد اسماعيليه. وعندنا كمان الشكل ده برده، ده 1 لتر برده. تفتح بقى كده، ايه بقى؟ فيها ستيكر اطفال جوه، طب ما كوتش تفتح اطفال، وتفرجني كوتش كده. ناس كبار افتح وكده. بقى، بيقول لك فيها ستيكر اطفال. وريني كده يا عم. ده الشاليمو، ده الحزام، ودي الحاجات اهي كلها. فين بقى الاستيكرات؟ ده الحزام بتاعها، حزام سيليكون. وريني كده، حلو قوي ده. ودي الاستيكرات بقى تمشي بقى تلزق على الازازه للاطفال. ده الشكل ده الشكل الثالث. والرابع بقى اللي هو الايه، المربع ده. ده برده حلو قوي برده، 125 جنيه. اشكالها حلوه والوانها كمان جميله. خامات طبعا محترمه جدا، وطبعا صحيه جدا جدا. مفيش بقى كلام عن موضوع صحيه ده في الخامات المستورده بصراحه. تبقى متكلفه واخده شغل كتير حلو، فاهم ازاي؟ شياكه يعني، حاجه بتبقى في ايدك كده بتميزك وتبقى شياكه بجد. عندنا كمان ده الوانها ايه، المربعه. دي كلها ب 125 جنيه. ده او ده او ده او ده، وده ب 100 جنيه. تمام. وعندنا ستاربكس كمان موجود، مج ستاربكس. نزل افتح كده يا معلم. ده معروف طبعا ونازل بسعر 99 جنيه. دي الوان. وكمان موجود المج الديجيتال طبعا المعروف والمطلوب. وهنا ده الحراره بتاعته بس عشان الشمس. ايوه، الستانلس والمصفى. ايوه بمصفى المصفى دي ستانلس. بتبقى في ده المستورد. 304 ستانلس ستيل بالمصفى، وسعة نص لتر، ونازل بسعر 99 جنيه بس برضه بدل ال 125 وال عندنا هنا 150. بقى حاجه ده جامده بقى عند جدا. ايه، عرض سعر خرافه. ده مج نص لتر برضه، مج حراري للناس اللي بتحب ايه الجامبو بقى. نشرب منه برضه، هو ليه فتحه هنا بتتشرب منه او تتقفل كده. افتح كده يا حارس. كمان بقى في المضرب بتاعه جوه اهو. ده مضرب، جوه مضرب. ده المضرب بتاعه، وحجمه كبير، جامبو بيد، وبيحفظ الحراره، وستانلس ستيل من جوه. بيركب له البطاريات من هنا 2 حجر ريموت. وسعره بقى جامد جدا، ولا 150 ولا 125 ولا حتى 100 امال ايه يا ولا ريس؟ 75 جنيه بس. الله عليك. 75 جنيه جمالك. المج المضرب. الوان منه 3 الوان. موجود منه الالوان اهي كلها وبسعر 75 جنيه. وزي ما جامد قلنا جدا. الرقم قدام حضراتكم، لو حد حابب يطلب دليفري. الحاجات دي ما بتقعدش وبتخلص بسرعه. عندنا الازازه دي بقى، امسك كده، امسك، افتح كده. دي ازازه 800 مللي تقريبا، لتر، 1 لتر. حاجه محترمه وكبيره ما شاء الله، واكليريك. والغطا بتاعها ستانلس ستيل، ولف غطا لف كده وبس. حلوه وسعرها كمان حلو جدا، نازله بسعر 75 جنيه بس. وعندنا كمان الازازه دي بقى، دي بقى جامده قوي بقى. افتح كده يا محمد. وليها الجوان بتاعها، وكانت 45 جنيه ونازله ب 35 جنيه. اقفل كده. ايه، محكمه الغلق وليها الجوان جوه، ب 35 جنيه بس. وزي ما قلنا ان هي دي مستورده برضه. اخر حاجه عندنا النهارده وهو طقم التشيز كيك، الثلاث قطع التيفال، 3 قطع مربع ومدور وقلب. 3 قطع، 3 مقاسات مختلفه تشيز كيك يعني. بنفتح من هنا، ايوه، ونطلع من هنا.
حلو. دي بقى انضف خامه موجوده في السوق، ونازل بسعر 175 جنيه بس الطقم، يعني اسعار زي اسعار زمان يعني. نفس سعر زمان. نفس سعر زمان. يلا نشوفكم على خير الفيديو اللي جاي. يلا سلام. سلام.